مرحبا، كيفكن؟ اليوم رح نحكي على التحديات والمشاكل اللي بتواجه أي شخص في العثور على عمل في الإمارات. الفيديو رح يكون كتير طويل، فإذا مانك مهتم نصيحة اطلع من هلأ. الفيديو قسمته لأربع أجزاء. الجزء الأول رح أحكي فيه عن تحديات العثور على سكن وكلفة الاتصالات والمواصلات في الإمارات. الجزء الثاني رح يكون مهني واحكي فيه عن مقابلات العمل وتنظيمك للسيرة الذاتية. الجزء الثالث رح نحكي عن المنصات الأكثر شهرة في العثور على عمل في الإمارات. والجزء الأخير رح أحكي فيه على تجربتي في البحث والعثور على عمل أثناء زيارتي لإمارة دبي. جهز كاسة شاي وخلونا نبلش. الجزء الأول رح نحكي بهذا الجزء على السكن والمواصلات والاتصالات. وصلت على الإمارات الحمد لله على السلامة. أول مشكلة رح تواجهك هي السكن يعتبر هون من أكبر التحديات للوافدين الجدد. أكثر منصة مشهورة هي دبزل. السكن هون فيك تسكن بعدة أشكال. أنت واصل جديد فبده يكون عندك خطة مالية لهذا الموضوع، فكل العالم تلجأ للسكن الرخيص. أول خيار من خيارات السكن هو السكن المشترك اللي بسموه بارتيشن. هو غرفة بيكون فيها عدة أسرة وأنت بدك تاخد فقط تخت ودولاب. هون الدولاب بيجي بمثابة الخزانة. النوع الثاني من أنواع السكن هو غرفة الماستر. هون غرفة بتكون كاملة إلك مع تختها وخزانتها وفي حمام، بيكون فقط المطبخ مشترك، هذا بيسموه الماستر روم. بيجي الجزء الثالث اللي هو يعتبر مكلف ماديا، اللي هو انك تاخذ استوديو. الاستوديو هو عبارة عن غرفة واحدة بيكون فيها تخت وخزانة وحمامك ومطبخك، وممكن يكون في شاشة وصوفة. هذا يعتبر من الخيارات يلي ما فيك تحصلها أول شيء، لأنه بدك تعمل عقد إيجار رسمي وبده يكون معك هوية إماراتية. تمام؟ في كتير عدة أشكال للسكن، ولكن ما رح نحكي عليها لأنه هي تعتبر خيارات غالية ومكلفة. فنحن بنحصر حالنا بثلاث خيارات اللي هو البارتيشن، الماستر، والاستوديو. أنا بنصح الجميع دائما أنهم ياخذوا البارتيشن لأنه يعتبر رخيص. تكلفة البارتيشن بعد ما خلص الإكسبو والأسعار نزلت، كانت الأسعار كتير مرتفعة بسبب إكسبو، هلا الأسعار رجعت نزلت بعد انتهاء موسم إكسبو. فيعتبر أجار البارتيشن من 800 لل1000. هلا في عدة عوامل بتحدد شو هو سعر الأجار. قربك على المترو اللي هي المواصلات العامة. تعتبر المواصلات العامة هون أهم نقطة أنت لازم تركز عليها، لأنه راح تريحك وتوفر عليك كتير مصاري. بنقصد هون بشبكة المواصلات نوعين: شبكة المترو اللي هي بتوصل المناطق الحيوية مع بعض، وعندنا هون القطارات تعتبر كتير رخيصة، تكلفتها بتتراوح 3 دراهم 5 دراهم ل8. كل ما كان مشوارك بعيد كل ما كان أغلى. الشبكة الثانية هي شبكة الباصات. بعد ما بتنزل من محطة المترو وبدك تفوت على منطقة أو تغمق فيها، هون بدك تلجأ للباصات. تعتبر المواصلات العامة جدا رخيصة، فنحن هذا العامل رح يكون له علاقة بالسكن. وقت اللي بدك تفوت على دبزل وتدور على سكن رح تشوف من أحد المزايا الموجودة بالتايتل تبع السكن هو المترو. كل ما كان قريب على المترو كل ما كان أغلى بشوي، ولكن هذا السعر الزيادة رح يوفر عليك بالمواصلات، لأنه هون الشبكات الخاصة اللي هي التكاسي تعتبر جدا جدا مكلفة. أقل مشوار رح يكلفك من 25 درهم وانت طالع. فلذلك بموضوع السكن خلينا نختمه، نلجأ للبارتيشن ويكون قريب على المترو. خلينا بالبداية نبعد عن الداون تاون. الداون تاون هون المقصود فيه برج خليفة. المناطق اللي قريبة على برج خليفة تعتبر كتير غالية. فبالبداية كونك وافد جديد وباحث عن عمل، خلونا نبعد السكن شوي عن الداون تاون. في عالم تلجأ لفكرة كتير بشوفها مفيدة، هي تسكن بالشارقة وأثناء العمل أو أثناء المقابلات تجي على دبي. هلأ الإمارة الوحيدة اللي فيها مترو هي فقط دبي، باقي الإمارات تعتمد على شبكات الباصات والتكاسي. فلذلك أنت فيك تسكن بمنطقة قريبة على دبي من جهة الشارقة وتجي بالباص على أقرب محطة مترو وتفوت على دبي. هيك بنكون وفرنا سكن. هلا معظم مقابلات العمل للمهندسين، هلا هذا الفيديو عم نحكي نحن فيه للمهندسين التقنيين اللي بيشتغلوا بمجال المعلوماتية. اكيد المعلومات الثانية يلي بخصوص السكن والاتصالات والمواصلات وتحضير لمقابلات العمل في اي انسان يستفاد منها. حديثنا نحن بالجزء الثاني عن الخبرات وتحضير السيرة الذاتية رح يكون بخص المهندسين المعلوماتية. فنحن معظم مقابلاتنا بتكون اونلاين. تمام؟ ففينا نحن نبعد السكن شوي بالبداية لبينما عصرنا على عمل. النوع الثاني اللي هو الماستر. في كتير عالم تجي مع بعضها
وبتفضل تسكن مع بعضها من باب التوفير والسكن المشترك. هون نحن بننصح بالماستر. أسعار الماستر من 2500 ل 3500. كمان موضوع المترو وقربك من المناطق الحيوية رح كتير يأثر على سعر هذه الغرفة. بنجي للنقطة اللي بعدها اللي هي الاتصالات. انت كزائر جديد معك فيزا مدتها 3 شهور، انا بنصح الكل يجوا 3 شهور، ما يجوا شهر، يجوا 3 شهور. في عندك باقة اتصالات هي باقة الزوار. بالبداية انت اختار اقل باقة. ليش؟ قاعد بالبيت وعم تدور على شغل، فما رح يلزمك انترنت غير برا البيت. ليش؟ لانه انت جوا البيت تعتبر فواتير الانترنت متضمنة من ضمن الاجار. ما راح تستخدم الانترنت غير اثناء خروجك من المنزل نتيجة استخدام الخريطة او بدك تعمل اي شغلة باستخدام الانترنت. بننصح العالم تختار اقل باقة. هلا بدنا نحكي عن نمط الحياة. نحن كدول عالم ثالث موجودين بالشرق الاوسط او شمال افريقيا، سواء من سوريا او الاردن او مصر، ما كتير محتكين بثقافات تانية. اللي بدك تنصدم فيه بدبي هو كمية العالم وكمية الثقافات الموجودة. فلذلك بده يكون عندك قابلية لتقبل الثقافات. ممكن تشوف صينيين وهنود وباكستانيين وروس واوكران واوروبيين. هون الثقافات متعددة، وممكن كتير تشوف سلوك ممكن ما يناسب ثقافتك. تمام؟ فممكن تشوف سلوك لبعض الاشخاص مثلا عم ترقص وهي ماشية بالشارع. فلذلك لا كتير تدقق على هاي القصص. هون بدك تتقبل الحريات وبدك تتقبل الثقافات. وحتى بالعمل، يعني معظم الشركات شو ما كان مجال شغلك وحتى بالعمل راح تحتك بثقافات تانية كتير. لذلك بدك تكون مستعد لتقبل الثقافات وحريات الأشخاص سواء بسكنك أو بعملك. هيك بنكون خلصنا الجزء الأول فيما يخص السكن والاتصالات والمواصلات. هلا بننتقل للحديث عن الجزء الثاني بما يتعلق بمهارات العمل والسيرة الذاتية. النقطة الأولى: دراسة سوق العمل قبل القدوم إلى الإمارات. هل أنت كشخص موجود خارج الإمارات فيك تدرس السوق؟ نعم، من خلال منصة اللينكد إن والإندد. رح ركز أنا على اللينكد إن. هلا رح تقول لي أنا ما عندي حساب لينكد إن. رح أحكي لاحقا بهذا الفيديو كيف تعمل حساب لينكد إن. بس مو مهم نحن أثناء دراسة السوق يكون عندك حساب لينكد إن متقدم أو بروفيشنال. أنا بعمل حساب على لينكد إن. مثلا على سبيل المثال أنا مهندس برمجيات، فيني فوت على اللينكد إن فعل تنبيهات العمل. بفوت بحط المسمى الوظيفي اللي بدي اياه اللي هو السوفت وير انجينير، وبروح بحط المدينه اللي بدي يجيني منها تنبيهات عملي اللي هي دبي. هون شو بصير عندك انت؟ بصير بيجيك اشعارات عمل كل ما مجموعه من الشركات نزلت فرص عمل. هون انت مهمتك تشوف تفاصيل ومتطلبات هذا العمل، الجوب ديسكريبشن. هون بتشوف هل مهاراتك متناغمه ومتناسبه مع متطلبات السوق. كيف يعني؟ بالجوب ديسكريبشن بينكتب شو هي المتطلبات وسنين الخبرة. انت كمان بدك تكون مقدم على عمل يتناسب مع سنين خبرتك. شو رح تستفاد من هاي الحركة؟ هي معرفة ما هي المهارات المطلوبة لهذا المسمى الوظيفي اللي هو سوفت وير انجينير. في عالم بتحط باك اند ديفلوبر، في عالم بتحط فرونت اند ديفلوبر. فانت اختار المسمى اللي بدك اياه وبما يتناسب مع سن خبرتك. برجع باكد على هذا الموضوع، يعني لا تروح انت جونيور عندك سنتين خبره تروح تقدم على بوزيشن سينيور وبيكون متطلب من 5 سنين ل 6 سنين عمل. هون راح تكون متطلبات جدا عاليه. فخلينا دقيقين بهذا الموضوع، قدم على شيء يتناغم مع سنين خبرتك. النقطه الثانيه: وضع خطه زمنيه مع اهداف. انت لنفترض جاي بفيزا 3 شهور. عندنا نوعين من الفيز، شهر و3 شهور. بنصح الجميع بالفيزا 3 شهور، تكلفتها من 1350 درهم ل 1450 درهم، بتراوح من دولة لدولة وتكلفة المكتب اللي عم يعمل لك هي الفيزا. لنفترض جاي بفيزا 3 شهور، لازم تقسم ه3 شهور ل3 فترات زمنية. بالشهر الأول تكون عم تستهدف الشركات ذات الشريحة الأولى بالرواتب. نحن عم نحكي على مهندسين البرمجيات. الرواتب تتراوح من ال 15,000 لل 20,000 درهم للعالم اللي بتمتلك 5 سنين خبرة بسوق محترمة. يعني مو كل من اشتغل بمجاله ممكن يكسب خبرة. ممكن في عالم تشتغل فريلانسر، ممكن عالم تشتغل مع شركات متدنية المستوى. فهذا لا يعني انك انت اذا اشتغلت 5 سنين بشركة محلية انك تكون انت كاسب خبرة 5 سنين بسوق عالمية. بدك تدرس خياراتك كتير منيح. فبدك تعمل عملية بحث عن الشركات ذات الشريحة رقم 1 اللي هي بتعطي راتب من 15 ل 20. اكيد في شركات كتير بتعطي رواتب اعلى من هيك، ولكن عم نحكي على متوسط الاسعار اللي موجود باللينكد ان بامارة دبي. فمنحط نحن بالشهر الاول
الشركات يلي خلينا نقول الشركات الكبيرة الانتربرايز يلي بتعطيك رواتب بهذا الرينج. بنيجي بالشهر الثاني بنجيب الشركات الثانية اللي بتعطي رواتب من 10 لل 15 وبنحطها بليست. هلا هل من السهل العثور على هذه الشركات؟ لا. كيف فيك تحدد حجم الشركة؟ للأمانة على لينكد إن وإندد وكلاس دور فيك تشوف عدد الموظفين الموجودين بهي الشركة، وكل ما كانت الشركة فيها 500 موظف وأكثر هون بتعرف إنه الرواتب من أي شريحة بتنتمي. في شركات كبيرة، في شركات متوسطة، وفي شركات صغيرة ستارت اب. بيعتمد على نوع البزنس وبيعتمد على عدد الموظفين الموجودين بهي الشركة. الشريحة الثالثة، هون الشريحة الثالثة تعطي رواتب من 5000 لل 10000، وللأسف في شركات بتعطي تحت ال 5000 لمهندسين برمجيات أو مهندسين معلوماتية، سواء كانوا ذكاء صناعي أو شبكات أو برمجيات. للأسف ممكن أنت بالشهر الثالث تكون مادياتك مانا منيحة وبتساعدك أنك تمدد فيزا 3 شهور. فهون نحن عم نحكي عن خطة مدتها 3 شهور، ممكن في عالم تجي تعمل خطة 6 شهور تمام أو 9 شهور، هون بتكون مادياتها مرتاحة. أنا عم أحكي على التجربة ذات 3 أشهر. بالشهر الثالث فينا نقول فتنا بمرحلة الخطر، وهون صار لابد ان ننتقل على البلان سي اللي هي الشريحة الثالثة من الشركات، بحيث انت فقط تأمن شغل يساعدك على تأمين أجار مواصلات وسكن ومعيشة. بنحكي هلا عن النقطة الثالثة، مشكلة الفقاعة المهنية واختيار الفرصة المناسبة لك. كتير عالم للأسف نتيجة انه عم تشتغل بشركة محلية وبمشاريع محلية وكسبت خبرة نفترض 5 سنوات، تجي على دبي وتقدم على شركات ذات 5 سنين خبرة أو مناصب وظيفية ذات 5 سنين خبرة. هون للأسف بنصدم انت بالواقع انه انا جيت على دبي وعندي خبرة وعم اقدم على شغل بس ما لقيت شغل. شو هالشركات هدول ما بيردوا وما بيحترموا حالهم. الفكرة بدنا نرجع نربط بين النقطة الثالثة والنقطة الأولى. هل انت دارس السوق والمتطلبات؟ يعني ممكن انت عندك خبرة 5 سنين باللارافيل، تمام، على سبيل المثال عندك خبرة 5 سنين باللارافيل بمشاريع اي كوميرس، اجيت على انظمة اي ار بي بدها 5 سنين خبرة. متخيل الفجوة بين الاي كوميرس والاي ار بي؟ لذلك كون رابط النقطة الأولى مع النقطة الثالثة، إنه أنت عم تختار المناصب الوظيفية يلي ليست فقط متعلقة بسنين خبرتك، ولكن متعلقة بشو هي المتطلبات يلي مطلوبة منك، شو هي التولز. الفكرة ما عندها مشكلة انت بتعرف لغة هالبرمجة او ما بتعرف لغة هالبرمجة، او بتعرف هاي التقنية ولا ما بتعرف هاي التقنية. الفكرة في كتير تولز صارت موجودة بتساعدك على إدارة المهمات، تنظيم الكود، إدارة الكود، تنظيم العمل. فهي كلها صارت متطلبات مطلوبة من مهندس المعلوماتية بالإمارات. ممكن انت تجي تقول لي انا فيني زيد او اردم هي الفجوة الموجودة، لك اكيد فيك تردمها، وهذا الموضوع رح نحكي عليه بالنقطة السابعة بهذا الجزء اللي هي كيف فيك تردم الفجوة الموجودة بين مهاراتك ومتطلبات سوق العمل. بنيجي هلا بدنا نحكي على اهم نقطتين بهذا الفيديو، او فينا نقول اهم مشكلتين بتواجه اي شخص وما بيقدرك هاي المشكلة غير بعد مرور زمن كتير منيح. النقطة الرابعة اللي هي إنشاء حساب لينكد إن، والنقطة الخامسة هي إنشاء سيرة ذاتي. بتفاجئ كتير من الأصدقاء أو من المعارف أو من طلاب اللي بتجي من سوريا خصيصا، بعد مرور شهر بشوفهم أو بلتقي فيهم وبشوف سيرهم الذاتية وبقول له أنت بهذا السيرة الذاتية عم تقدم على شغل؟ بيقول لي إيه، وكتير شايفة منيحة وعاملها على بيلدر أونلاين وأمور على 24. للأسف في نقطة كتير مهمة في عالم ما بتعرفها، اللي هي أدوات الفلترة أو أنظمة تعقم الطلبات ال ATS يلي موجودة على لينكد إن أو على المواقع. أنت مو ضروري تقدم على لينكد إن، ممكن شركة تحط رابط التقديم على لينكد إن وتاخدك على موقع الرسمي يكون في قسم كارير أو جوبز وهنيك تقدم أنت. هون في نقطة كتير بتواجه العالم، هي الملف بيكون غير قابل للقراءة أو الفورمات تبعيته غير قابل للقراءة أو التحليل. شو يعني؟ أول نقطة بدنا نحكي عليها هي حسابك اللينكد إن. كل ما أعطيت وقت لحسابك اللينكد إن وكل ما استخدمت المفردات المناسبة لمسماك الوظيفي، كل ما ساعدت وساهمت بعثور الشركات عليك أثناء البحث عن لينكد إن. في عندك نوعين
للمشاكل ممكن تكون موجودة على حسابك اللينكد ان. اول شيء شو هو اللينكد ان؟ اول نقطة شو هو اللينكد ان؟ اللينكد ان انا ما بعتبره هو موقع للبحث عن عمل، وانما هو منصة بتولد لك ملف عن سيرتك المهنية كاملة، نشاطاتك، المؤتمرات اللي حضرتها، آرائك المهنية. ما هو فقط موقع للبحث عن العمل. لازم تعتبره هو شيء بخص سيرتك المهنية بتفاصيلها، بعكس الرزمي اللي هي تعتبر نبذة عن سيرتك المهنية أو تاريخك المهني. اللينكد ان لازم تعتبره هو مثل الفيسبوك، بتنزل عليه صورك ونشاطاتك وآرائك الاجتماعية. اللينكد ان بدك تعتبره هو لايف ستايل بخص عملك. فإذا اعتبرته هو منصة للبحث عن عمل، بمجرد عثورك على عمل مباشرة راح تتركه. فخلينا نوضح نقطة بخصوص هذا الموضوع. النقطة الثانية، ممكن انت تقدم على عمل باللينكد ان. اثنين، ممكن عالم تبحث عنك. فلازم تجهز بروفايلك بطريقة تجذب الجهتين، سواء انت قدمت او سواء حدا دور عليك. واللينكد ان بيعطيك الخيارين، انك تقدم او يجيك اشعارات انه فلان طلعت بنتيجة بحثه، انك طلعت بنتيجة بحث هذا الاسبوع ب 18 شركة فلانية، وبيعطيك اياه. في عنا حساب فري وفي عنا حساب بريميوم. فيك تفعل الحساب الفري، وانا للامانه بعتبره كتير مفيد، ما في داعي تفعل البريميوم غير اذا انت في لك غاية شخصية فيه، اذا كنت خبير فيه. ولكن الحساب الفري انا بالنسبة الي كان كفيل اني لاقي شغل. انا لقيت شغلي من اللينكد ان، وبالجزء الاخير راح احكي على هذه النقطة. بنيجي على اللينكد ان، تفاصيل بناؤه ممكن نحكيها بفيديو مستقل، ولكن ركز على التايتل وركز على الانترو. خلي الانترو تبعيتك الموجودة بسيرتك الذاتية غير الانترو الموجودة على اللينكد ان. اللينكد ان خليها طويلة، بتركز على شو هي المهارات الموجودة عندك، عدد سنين خبرتك، وشو هي اهم انجازاتك الموجودة بشكل مختصر. بنيجي على قسم الورك اكسبيرينس او الامبلويمنت هيستوري، اللي هي شو هي الشركات اللي اشتغلت فيها من قبل. خليك كتير واضح ودقيق شو هي الانجازات اللي عملتها بهاي الشركة. مو تحكي حكي ما له طعمة او تسرد سردات برانية. بدنا نذكر شو هي الانجازات مرفقة مع ارقام. كل ما كنت دقيق بوضع انجازاتك الموجودة مع مهماتك، كل ما كنت جذاب بالمحتوى اللي بخص شركة معينة اشتغلت فيها. شو هن المفردات يلي انت لازم تستخدمها اثناء ذكرك للانجازات او المهمات؟ فيك تروح تكتب على جوجل شو هي الكيوردز اللي ممكن استخدامها انا لفرونت اند ديفلوبر او باك اند ديفلوبر او سوفت وير انجينير او موبايل ديفلوبر. اي بوزيشن ممكن يخطر على بالك، تشوف شو هن الكيوردز الاكثر شعبية او اكثر استخداما، وفيك تستخدمهم. انت تختار مجموعة منهم وتحاول تلاقي لهم تصريفي او سياق معين ضمن الديسكريبشن تبعك اللي عم تحكي فيه عن مهاراتك الوظيفية. قسم السكيلز، فيك على لينكد ان تضيف شو هن السكيلز الخاصين فيك، وعندك نوعين من الاثبات انه انت تمتلك خبرة بهاي السكيلز. يفوت حدا من زملائك اللي انت مشتغل معهم او المشرفين اللي كانوا عليك باحد الشركات السابقة، يفوت يحط لك اشارة صح انه انا بشهد انه هذا الشخص قوي بهاي اللغة او بهاي المهارة. اثنين، تفوت تعمل امتحان رسمي على لينكد ان. في على لينكد ان يعتبر فري، هذه الميزه تعتبر فري. انت فيك مثلا اذا حطيت عندك خبره بالبروجكت مانجمنت، فيك تفوت تعمل اختبار على هذه المهاره وتاخذ شهاده من اللينكد ان انه انا انجزت اختبار بخصوص البروجكت مانجمنت على لينكد ان، وبيحطوا لك صح وجنبها لينكد ان انه هي موثقه من قبل اللينكد ان. مده هاي التوثيق حوالي 6 شهور اذا ما خاب ظني. بعد 6 شهور بدك ترجع تعمل اختبار مختلف عن الاختبار الاول يلي عملته فيه. بعد ما خلصنا من السكيلز، عندنا فقره البروجكت. كل بروجكت له اسم وله وصف، وباي شركه انت اشتغلتوا، سواء مشتغلوا فريلانسر او مشتغلوا بشركه كنت انت عم تشتغل فيها، ومين هنن الزملاء العملي اللي مشتغلين فيه كمان بينكتب. هلا انا عم اشرح لك الفقرات المهمه. ممكن انت تكون مثلا متخرج جديد وما عندك اياهم، تمام، فممكن ما تلاقي بيانات تضيفها. فانا عم اذكر لك شو هن الاقسام المفروض عليك تعبيها انت، لانه تعتبر اهم الاقسام. بنجي على القسم اللي بعده اللي هو الفولنتيرنج. شو هن المؤسسات او الانشطه اللي كنت انت فيها متطوع وعم تشتغل فيها
كتير مهم تبين عندك مهارات تواصل او مهارات عمل جماعي على لينكد ان. بنيجي على الفقرة اللي بعدها اللي هي فقرة التعليم، بتحط الجامعة، نوع الشهادة، وتاريخ تخرجك وتاريخ بدأك فيها. الفقرة اللي بعدها هي الكونتاكت انفو، شو هي البيانات الاتصال تبعك. هلا في عالم بتقول لك حط رقم موبايل، في عالم بتقول لك لا تحط رقم موبايل. انا بفضل نحط رقم موبايل ونعمل فقط عرض للريكروتر اللي هن العالم يلي بتدور على موظفين لشركات معينة. هلا الفقرات اللي بتخص المقدمة انا تركتها للاخير لانه يعني هي شوية ملاحظات. بالنسبة للوكيشن بتحط ان باللوكيشن بالمكان اللي انت عايش فيه اللي هو دبي او الشارقة. في عالم تنسى تغير اللوكيشن تبعها على لينكد ان، هذا بيساعد اذا حدا من الموظفين عمل بحث حسب الامارة او حسب مدينة. عنا الهيدلاين، في عالم كتير بتحط الردبة تبعيتها انه انا سينيور بالشغلة الفلانية، انا سينيور باك اند. نصيحة اثناء بحثك عن عمل لا تحط هاي الشغلة، خلص حط بس باك اند ديفلوبر. اذا كان في شركة انت عم تشتغل فيها وبدك تتركها بتحط الكرينت بوزيشن انه انا باك اند ديفلوبر بالشركة الفلانية. بالنسبة لصورتك في كتير عالم بستغرب فيها، يعني حاطة صور سيلفي او صور يعني كتير هيك كول بتنحط على الفيسبوك او الانستغرام. حسابك على لينكد ان هو رسمي، فيفضل تحط صورة قدر المستطاع رسمية. والكفر تبعك اذا مانك عم تشتغل بالشركة وهي الشركة عندها كفر، تمام، اذا انت باحث عن عمل حط صورة تكون شوي بروفيشنال، يعني فيك تكتب كفر باك جراوند لينكد ان على الجوجل وتطلع لك صورة وتختار صورة بمقاسات مناسبة. اذا انت باحث عن عمل فعل خيار الاوبن تو وورك، هون بيطلع كنار ازرق او عفوا كنار لونه اخضر انه انت باحث عن عمل. هيك بتسرع على الموظف اللي عم يبحث عن موظفين انه بمجرد شاف هاي الاوبن تو وورك يعرف انه انت اوبن تو وورك لشو، شو نوع. انت حاطط مثلا سوفت وير انجينير، بس فيك تعمل اوبن تو وورك لفول ستاك ديفلوبر، لفرونت اند، لباك اند، يعني تصير تخصص شو هنن المسميات الوظيفيه اللي انت بدك اياهم. هي معظم الملاحظات اللي فيني احكي فيها على حسابك اللينكد ان، بتمنى تلتزم فيها. وهي نفسها انت بس عملت حساب لينكد ان فيك تاخذ هذا المحتوى وتحطه على المنصات الثانيه اللي رح نحكي عليه بالجزء الثالث. النقطه الخامسه المهمه اللي حكينا عليها هي سير الذاتي. للأسف الشديد كثير عالم تعمل سير ذاتية طويلة جدا جدا ظنا انه هاي السيرة رح تجذب الاتش ار. هلا انا بعد بحث دقيق، وانا يعني شخص كثير اهتميت بفكرة السيرة الذاتية وحساب اللينكد ان، وعملت كذا معسكر بخصوص هذا الموضوع باوروبا، وهون عندي كثير علاقات مع موظفين اتش ار. السيرة الذاتية قد ما كان عندك خبرة لازم تكون صفحة واحدة وتكون كتير مثالية، وكتير مختار الكلمات بشكل كتير رنان. انك تعمل سيرة ذاتية هي عملية ما سهلة. انا بسوريا ضليت من الشهرين ل3 شهور عم اعمل ريفاكتورينج وري رايتنج للسيرة الذاتية. ليش؟ اول شيء السيرة الذاتية هي بدها تمثلك قدام موظف اتش ار ما بيعرف عنك اي معلومة، فبدك كتير تنتبه لهي النقطة. النقطة الثانية، موظف الاتش ار او الموظف ريكروتر سواء كان عم يجيب للاتش ار او الاتش ار اللي هو عم يعمل معك المقابلة او سمفتنا لمحات المقابلة، الشخص اللي عم يدور عليك عنده غيرك كتير. على لينكد ان فيك تشوف عدد المتقدمين، بس يطلع فوق ال 200 وحسابك فري بيكتب لك انه في غيرك 200 ابلكيشن متقدم على هذه الوظيفة. فبدك تكون كتير معتني بالسي في. كل ما اعتنيت فيها هي رزمي، ما رح نقول سي في، رزمي هي نبذة عن السي في. كل ما كنت معتني بالكلمات اللي مختارة ومختار فورمات كتير مثالية كل ما ساعدت على الترويج لنفسك. برجع بقول انا ضليت من شهرين ل3 شهور بسوريا فقط، وقت اللي اجيت لهون غيرت رقم موبايلي وغيرت اللوكيشن، ما ضفت اي معلومة جديدة نتيجة اهتمامي بهذه النقطة. السيرة الذاتية لازم تكون صفحة واحدة. منفوت على جوجل درايف، انا بنصح هيك يعني منفوت على جوجل درايف وبنعمل انشاء ملف وورد وبنختار من تمبلت في 4 نماذج من السير الذاتية اللي هن من جوجل. كثير بحبذ تستخدموهم فروم سكراتش، بينزل لك قالب. لا تلعب ابدا بالفورمات تبعيته، يعني حاط لك هون يور نيم وتحطه بنفس المقاس وبنفس التنسيق الموجود، فقط اذا بدك غير نوع الخط. لا تضيف الوان، لا تضيف اي ايكونز، خليه لون واحد قدر المستطاع، لون بدرجتين غامق فاتح.
تمام. بنيجي على اول فقره، هي الانترو تبعيتك. الانترو تبعيتك على لينكد ان طويله، هون لازم تكون من سطرين لثلاث اسطور. على الجانب اليمين، يعني خلينا نقول ما بعرف شو الفورمات اللي انت مختارها، على الجانب اليمين او تحت بدك تحط المعلومات الاتصال تبعتك. رقم موبايلك اللي لازم يكون بالبلد اللي انت فيها. ايميل يكون رسمي، يعني مو تعمل لي امير الظلام واسير الاحزان. اختار ايميل رسمي يكون في الفيرست نيم واللاست نيم مع رقمك. تمام. رقم مثل ما حكينا رقم موبايل، وحسابك اللينكد ان. هلا ممكن يكون حسابك اللينكد ان طويل، فيك تعمل ايديت لحسابك اللينكد ان وتختار اسم مع رقم يكون صغير. في حال كان هذا الاسم مستخدم، فيك انت على لينكد ان بس تكتب لينكد ان سلاش ان سلاش، تحط مثلا غدير الحسن، وتعمل اضافه رابط، بحيث هذا الموظف اذا نقر على هذا الرابط ياخذك على حسابك اللينكد ان. هيك بتكون انت رتبته. والعنوان تبعك بس حط دبي سلاش يو اي فقط، لا تحط تفاصيل اكثر من هيك. في عالم بتحط رقم الشارع ومدري شو. فقط حط الاماره اللي انت فيها، فاصلي دولة الامارات يو اي. هيك بنكون سكرنا الانترو مع المعلومات الاتصال. في عالم ممكن تقول لي انا وين بدي احط الهيدلاين تبع. الهيدلاين تبعك بيكون بالانترو بالبولد، يعني انا سوفت وير انجينير بحطها بالبولد وبكفي الانترو تبعيتي. اذا كنت مختار فورمات فيها النيم تبعك داش البوزيشن تبعك او الهيدلاين تبعك بتحطها. بنيجي للورك اكسبيرينس اللي هي اهم فقره لازم تظهر بالريزومي تبعيتك، وليس الشهادات او التعليم تبعك. الورك اكسبيرينس. الورك اكسبيرينس لازم تتبع على الفورمات اللي انت اخذها. مثلا مختار انت قالب سيرف، فبنحط اسم الشركه فاصلي اسم البلد اللي انت فيها او المكان اللي الشركه فيه داش العنوان الوظيفي تبعك. ستارت ديت مع الاند ديت. الستارت ديت والاند ديت لازم يكونوا بالصيغه العالميه، يعني اسم الشهر المختصر 3 رموز او 4 رموز داش السنه الميلاديه. هوني شو بيفيدك فورمات الديت. ممكن شركه بدها تقرا السي في بشكل آلي تبعك، الريزومي تبعتك بدها تقراها بشكل آلي. فهون شو راح يصير عندك؟ بده ينفات على فقره الورك اكسبيرينس، وينفات على التواريخ، ويتاخذ الستارت ديت مع الاند ديت لاخر منصب وظيفي انت شاغله، وينطرحوا من بعض. فلازم تكون قابله للقراءه. فكل ما كنت موحد الفورمات تبع الديت، كل ما ساعدك على قابليه القراءه بالنسبه لعدد سنين الخبره الموجوده عندك. شو بدنا نحكي بالورك اكسبيرينس؟ في عالم بتفوت تكتب قصائد وبتكتب مقالات. بالورك اكسبيرينس بدنا نحط بوينت، يعني نقاط او مربعات اللي بدك اياه، او اشارات صح. انا يفضل النقاط الدائريه. هون بدنا نكتب انجازاتنا والتاسكات اللي قمنا فيها بشكل مختصر كتير. يحبذ يكون عدد الكلمات الموجود بالسيرة الذاتية من 800 ل 900 ماكسيموم 1000. انا سيرتي الذاتية فيها 800 كلمة يعني على الضبط 800 كلمة. بدك تنزل عدد الكلمات ل 800. فنحن اول مهمة إلنا بنعمل السيرة الذاتية، بنرجع بنعمل ريفاكتورينج لكل قسم بقسمه. يعني بنعمل ريفاكتورينج او ريرايتنج للانترو تبعتنا، للورك اكسبيرينس، لفقره البروجكت، لفقره الفولنتيرنج. هي رح نحكي عليهم بالتفاصيل. فبنرجع هلا على فقره الورك اكسبيرينس، بنحط نقاط. كل نقطه بنحط فيها الانجاز. كل انجاز بيكون مختلف عن الانجاز الثاني. الفعل المستخدمه انت بهذا الانجاز غير الفعل المستخدمه بالانجاز الثاني. هونيك عملت ديفلوب، هون عملت تيست، هونيك عملت ديبلوي، هونيك عملت كرييت، هونيك عملت تعاون مع فريق الديزاين. اي شيء بيخطر على بالك. النقطة الثانية بخصوص النقاط، هي انت تكتب رقم يشير الى انجازاتك. يعني انا عملت تيست ل4 API، كنت مشارك ب3 مشاريع مع جماعة الديزاين، وكريتنا يوزر انترفيس او يوزر اكسبيرينس. عملت بيلد او عملت ديفلوب ل4 مشاريع بالباك اند. فخلي رقمك دائما مربوط بانجازات. مثلا انت بتشتغل بالماركتينج، عملت انكريز مثلا للانجيجمنت لصفحات العملاء بنسبة 40%، جبت 4000 لايك خلال شهر واحد لصفحة عميل، يعني تعتبر هي اكبر انجاز عندك. فخليك كتير دقيق بخصوص هذا الموضوع. فعل رنان زائد انجاز برقم مردوف برقم. هلا ممكن تصادفك بعد النقاط بخصوص الورك اكسبيرينس ما تكون مربوطه برقم، هذا شيء جدا طبيعي، ولكن
انا مثلا على صعيد الشخصي سيرتي الذاتيه كل بوليت بوينت مربوطه برقم، لهيك انا بكون مختار الانجازات بشكل كثير دقيق وجذاب، بحيث انا اكتب اهم الانجازات اللي عملتها بهي الشركه. انا الاتش ار ما بده يشوف سيره حياتي الموجوده بهي الشركه، وانما انجازاتي البارزه او المهمه يلي عملتها انا. النقطه الثانيه، انت اذا كنت موظف لمده سنه لا تعمل لي 10 بوليت بوينت، تعمل 2 او 3. كل ما زاد سنين خبرتك بهي الشركه كل ما زادت البولينت بوينت تبعيتها. فقره التعليم فقره هي بتجي تحت فقره الورك اكسبيرينس. فنحن طالما مختارين قالب من القوالب الموجوده بجوجل رح تكون صفحتك مقسومه لجزئين. فبالجزء الايسر طبعا نحن بنحكي انه السيره الذاتيه بدها تكون مكتوب باللغه الانجليزيه، يعني هي تعتبر مسلمه، يعني ما بنوهت عليها، ولكن كونه بلشت تحكي يسار ويمين فبتكون مكتوب باللغه الانجليزيه. على اليسار الورك اكسبيرينس، تحت الاديوكيشن، على اليمين السكيلز تبعتك. فبالاديوكيشن الجامعه، اي ما تفت على الجامعه، اي ما طلعت، واذا كنت من الاوائل بتكتب انه مثلا انت كنت بالتوب 3 او بالتوب 10، واذا متخرج واخذ شهادتك اكتب معدلك. تمام. طبعا بالورك اكسبيرينس وبالاديوكيشن بترتب من الاحدث الى الاقدم التسلسل تبعك. بنجي على اليمين اللي فيها سكيلز. السكيلز للاسف في عالم بتغلط بالسكيلز. مثلا انا سوفت وير انجينير، بفرز المهارات تبعيتي لكمان لبوليت بوينت، بس برتبهم ضمن كاتيجوري بدون ما اكتب مثلا خبرتي بالفرونت اند، خبرتي بالباك اند، خبرتي بالداتابيس ديزاين. تمام. لا، بفرزهم انا، بجمعهم مع بعض بطريقه تساعد على عمليه التفريز. كيف يعني انا بكتب جافا سبرينج بوت فاصلي فراغ جافا اي او جافا اس اي، فبكتب كل سكيلز فاصله فراغ، بحيث قسم السكيلز كيف بيتفلتر على ادوات الاي تي اس على الفارزي والفراغ، فهو بيتاخذ كسترينج كسلسله نصيه وبيتقسم على الفارزي. تمام. فهوني كل ما كنت واضح بهذه السكيلز كل ما كنت بتساعد حالك اكثر انه تنقرأ السكيلز بشكل كتير مريح. نكتب كل السكيلز؟ لا، نكتب اهم السكيلز الموجوده عندنا. يعني اذا عندك خبره بالتحليل بتكتب، اذا عندك خبره بلغات برمجه بتذكرها. بس مثلا اذا انت فرونت اند ديفلوبر ما بتروح تحط لي عندك خبره بالاتش تي ام ال وبالسي اس اس، هي صارت اساسيات. بدك تكتب شو الفريم ورك اللي انت عم تشتغل عليه، رياكت، فيو، انجولار، وبتحط الاصدارات اللي انت متعلم تشتغل عليها. عندك خبره بالداتابيس ديزاين بتكتب عندك خبره بالداتابيس ديزاين. عندك خبره مثلا بلغات معينه بالداتابيس بتكتب مونجو دي بي، اوراكل، اس كيو ال، ماي اس كيو ال. فالفكره بدك تكون مختار السكيلز بشكل كتير مريح. في عالم بتفصل فقره السكيلز لفقرتين، فقره السكيلز اللي هي بتخص البوزيشن تبعك، وفقره السوفت سكيلز. انا فقره السوفت سكيلز ما بشوف الى اي داعي، اخر سطر بالسكيلز بحط المهارات السوفت الموجوده عندي. مهارات سوفت سكيلز بدون اثباتات تعتبر نسخ لصق. يعني لا تكتب لي عندي مهارات تواصل وروح عمل مع فريق وانت مثلا مشتغل فريلانسر كل حياتك، او كل مشاريعك مثلا او كل الورك اكسبيرينس تبعتك ما فيها ولا نقطه انت مشتغل مع تيم، مانك منسق مع تيم، مشتغل لحالك. هي قصة انا بمسك المشروع من اولته وبختمه بسكره لحالي، هي على فكرة كتير نقطة سلبية، كتير نقطة سلبية ومانا ايجابية. هلا بدنا نحكي على فقرة المشاريع. هلا للامانة فقرة المشاريع الموجودة على لينكد ان هي نفسها فقرة المشاريع الموجودة هون، ولكن ممكن نزيد عليها هون شو هي التكنولوجي اللي اشتغلت فيها انت على هذا المشروع. لانه باللينكد ان ما بيتيح لك هذا يعني ما بيتيح لك فقره انه تضيف شو هي التكنولوجي، ففي عالم تكتبها بالديسكربشن، ولكن باللينكد ان ما بتنضاف، وهون فينا نضيفها نحن. اذا كنت مشتغل كذا مشروع يفضل تختار توب بروجكت، يعني توب 3 بروجكت على سبيل المثال. هلا نحكي على فقره الفولنتيرنج. اذا كنت مشتغل بنشاطات معينه اكتب اهم نشاطين او 3 انت مشتغل فيهم، فقط شو اشتغلت وشو التاريخ اللي اشتغلت فيه وشو اسم المؤسسة اللي اشتغلت فيها. بنجي على فقرة الجوائز. في حال كنت انت اخذ جوائز او شهادات نتيجة نشاطات معينة او مشارك بمسابقات معينة، فيك تحطها بنبذة مختصرة سريعة جدا، واذا في لينك بيوضح هذه الانجازات او بيوثقها حطها. هلا في عالم بتكتب فقرة شو هي الكورسات اللي اخذتها. هلا هاي نقطة يعني بنستخدمها نحن بحالة وحدة. كنت متخرج جديد
واخذ مجموعه من الكورسات وبدك تعبي فراغات موجوده بالسيره الذاتيه تبعتك او على لينكد ان. هلا على لينكد ان فيك تحط شو هن الكورسات اللي انت اخذهم بس، ولكن على لينكد ان بده رابط شهادي. يعني اذا كنت انت عامل على يوديمي او كورسيرا فبده رابط هي الشهاده لتتوثق. ما فيك تحط على لينكد ان كورس بدون رابط شهادي. ففي عالم تلجأ للسيره الذاتيه لا تحط هذه الشهادات يلي انت اخذها بشكل غير رسمي. مثلا ممكن تكون عباره عن كرتوني، تمام، او ممكن تكون اخذ كورس على اليوتيوب يعني ما في له اي عمليه توثيق، فبتلجأ العالم لتعبي فراغات وتحطها بالسيره الذاتيه. في حال كان عندك خبره ومعبى كل الفقرات اللي انا ذكرتها، لا تذكر هاي الفقرات ابدا، لانه عندك ورك اكسبيرينس انت موجوده ومثبته. هاي الفقره فقط بنصح فيها العالم اللي ما انا مشتغله من قبل حاططها بالسيره الذاتيه. فقرة اللغات، في عالم للأسف بتروح بفقرة اللغات اللانجوج تبعيتها، بتحط اللغة وشو الريدنج والرايتنج والسبيكينج، حط فقط اللغة نقطتين مستواك فيها: بيجنر، انترميديت، بروفيشنال، فلوينت. واللغة الأم اللغة العربية تحطها إنه هي النيتف، تمام. لا تفت لي بمتاهات، إن مانك مقدم على منحة دراسية لحتى تخبرني شو هو السبيكينج وشو هو الرايتنج وشو هو الريدنج. أنت مقدم على شغل، فبهمهم بس شو مستواك باللغة الإنجليزية. هيك بظن هي اهم الفقرات الموجوده بالسيره الذاتيه. هلا حبيتوا نعمل فيديو مستقل لانشاء بروفايل لينكد ان وانشاء سيره ذاتيه، بنعمل فيديو بحيث يكون انا فاتح فيه عامل شير للشاشه تبعيتي، وبنعمل من الصفر حساب لينكد ان سيره ذاتيه. هي اهم الملاحظات يلي موجوده بالسيره. النقطه السادسه مشكله اللغه. للاسف يعني نحن كسوريين على سبيل المثال بنعاني مشكلة اللغة نتيجة عدم انفتاح سوق العمل عندنا مع شركات خارجية. مؤخرا بآخر 10 سنين صار في انفتاح نتيجة انه في سوريين طلعوا لبرا وعملوا شركات ستارت اب، وصار في احتكاك شوي مع اجانب. ولكن للاسف مشكلة اللغة هي مشكلة واضحة كل السوريين او العرب بشكل عام. بدبي اللغة الإنجليزية تعتبر هي لغة التواصل بالعمل، غير إذا رحت اشتغلت بشركة 100% عربية، مدير عربي والموظفين كلهم عرب. هون تعتبر حالة خاصة، عن جد حالة خاصة. فأنا للأمانة على الصعيد الشخصي ما بنصح تروح على شركة عربية إدارتها وطاقمها كامل عربي. بفضل تروح تشتغل بشركة أجنبية بس فقط لنقطة واحدة وسبب واحد، هو كسب الخبرة من ثقافات تانية ومن عالم ممكن يكون عنده خبرة بمجال معين. يعني ماني عم أقول العرب ما عندها خبرات، بالعكس. يعني الشيء اللي عملناه مؤخرا بالعشر سنين او اللي انعمل بدبي هو شيء كتير عظيم. ولكن بفضل دائما نحتك بشركات اجنبيه من باب كسب الخبره من ثقافات تانية. هلا اللغه بدك تحاول تنزل بودكاست، هي نصيحه. اذا عندك مشكله باللغه فوت على قناه الدكتور ابراهيم عادل على زد امريكان انجلش وتعلم هنيك. حاول خلي اللغه مثل لايف ستايل، يعني تتسمع على اغاني انجليزيه، تسمع بودكاست كل يوم نص ساعه، تنزل تطبيق القنصليه البريطانيه، تنزل تطبيق البي بي سي نيوز. حاول اسمع انجليزي، قوي سمعك، وحاول تدرب مع احد زملائك مثلا معك بالغرفه، او اي طريقه كتابي تتفق انت ورفيقك تحكوا كتابي. حاول مارسها، لانه اذا يعني اذا تعلمت اللغه وما مارستها للامانه ما راح تستفاد شيء. نحكي عن النقطه السابعه والاخيره بهذا الجزء، هي مشكله زياده المهارات تبعيتك بما يتناسب مع المسمى الوظيفي اللي انت عم تدور عليه. هي اذا بتذكروا من شوي ربطناها مع النقطه الثالثه. انت مهندس برمجيات، عندك 2 خبره او 4 سنين خبره، مقدم على وظائف، شفت انه مثلا انت عندك خبره بالجافا، بس شفت طالبين بالجافا كثير شغلات، مثلا جي دبليو تي او بي، طالبين مثلا يكون عندك خبره بالتي سي بي، باليو دي بي، بالديزاين باترن. انت مهندس شبكات، مثلا عندك خبره بمجال معين، شفت بهذا المجال طالبين شغلات انت ما عندك اياها. هون بنصح الجميع بفتره 3 شهور انت عامل، نفترض انك ملتزم بالخطوات اللي اعطيتك اياها، وعامل دراسه لسوق العمل اللي هي حكينا عنها بالنقطه الاولى او بالنقطه الثانيه، وعامل دراسه وشايف شو هي المهارات المطلوبه. فصار عندنا فجوه انه انا عندي خبره ولكن بدي اصقلها. هون في مجموعه من المواقع اللي بتقدم كورسات مجانيه، سواء مكركه او عالم عاطيه الكوبونات. فوتوا عليهم، زوروهم، وحملوا الكورسات. هي كورسات مجانيه، سواء بالماركتينج، بالسوفت وير، بالشبكات،
باي مجال بدكم اياه موجوده هاي الكورسات. حاول قدر المستطاع ردوم الفجوي بمتطلبات سوق العمل والمهارات المطلوبه زائد الشيء اللي انت عم تقدم عليه. فانت بدك تحاول خلال هالثلاث شهور تردم هاي الفجوه بحيث ما تضيع تعبك اللي انت تعبانه بشركه معينه، ولكن تحاول تسقل هاي المهارات وتزيدها. هدول 3 شهور ما راح يكونوا سهلات. هلا انا عم اعطيك مجموعه من النصائح اذا التزمت فيها بتكون انت عم تعمل اللي عليك، ولكن هدول 3 شهور يعني ما راح يكونوا سهلات. بدك تحاول قدر المستطاع تنظم هاي الامور مع بعضها، تمسك نهارك من اوله، ما تتاخر، تسهر لاخر الليل وتفيق. ممكن يجيك ايميل من اي شركه، في شركات كتير هلا بدنا نحكي عليها بالجزء اللي بعده تحكي معك مكالمه هاتفيه ضمن اوقات الدوام، فبدك تكون مستعد لهذا الموضوع. فنحن بالخطه اللي عاملينها بالنقطه الثانيه بهذا بالجزء الثاني اللي هو بخص المهارات والسيره الذاتيه واللينكد ان، هون بدك بالخطه تبعتك تنظم نهارك كمان. يعني انا عندي ساعتين تشيك على ايميلات، عندي ساعتين تدريب لغه، عندي 3 ساعات مثلا او 4 ساعات عم اشتغل على كورس معين، وعندك 8 ساعات اللي بيضلوا بارض النهار عمل فيهم اللي بدك اياه. بنحكي هلا على الجزء الثالث. ما هي المنصات الاكثر شهرة للعثور على عمل في الامارات؟ راح نقسم هذا الجزء لنقطتين. شو هي المنصات الاكثر شهرة؟ الجزء الثاني كيف بحضر حالي لمقابلة العمل. النقطة الاولى حكينا بالجزء الثاني انه اللي يعتبر اللينكد ان هو من اهم المنصات الموجوده، ولكن برجع باكد على نقطه. خلينا نعتبر اللينكد ان هو سيره ذاتيه لك مترافقه كل حياتك، يعني اب تو ديت، بوستات، مهاراتك، خبرتك، تنشرها، تتفاعل مع العالم. هذا الموضوع بنحكي عليه اذا عملنا فيديو مستقل لانشاء حساب لينكد ان، ولكن اللينكد ان يعتبر للامانه هو اهم منصه بينعرض عليها فرص عمل. عندنا الاندد كمان. الاندد يعتبر منصه جدا مهمه. هلا انا كيف بدي اعمل حسابي على اندد؟ ناخذ المحتوى نفسه اللي تعبنا عليه على اللينكد ان وبنحطه على الاندد. عندنا كلاس دور، عندنا جولف تالنت. راح اذكر يعني هلا كمان بسفل الشاشه راح نطلع شو هن المنصات، روابطهم راح نحطهم بالتعليقات ونثبت التعليقات على اليوتيوب، وبس ننشر المقطع على لينكد ان او على الفيسبوك راح نثبته كمان بالتعليقات مشان توصل هي المعلومات يعني من وين ما اجيت، من فيسبوك، من لينكد ان او من اليوتيوب. فهي المواقع نحن بنعمل عليها حسابات وبنلتزم بنفس الملاحظات اللي حطيناهم على لينكد ان بنلتزمهم على هي المنصات، وبنفعل جوب اليرت. هلا بس نفعل جوب اليرت بتصير بتجينا رسائل على الايميل. فنحن عنا ببداية النهار خلينا نقول فقنا بين 9 و10 اول ساعتين تشيك على الايميلات، تقديم على فرص العمل. للأمانة تعتبر هاي المهمة جدا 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 شاقة ومملة. أول شهر بتكون متحمس، ثاني شهر بتبلش بتفوت بالروتين، بتصير بتقدم على الوظيفة اللي بتناسبك والما بتناسبك. للأمانة الكل بفوت فيها وأنا شخصيا فت فيها، ولكن أنا صبور يعني وجلود. فالفكرة بدك تكون عندك صبر لهي العملية لأنه عملية روتينية مملة جدا جدا. في شركات بتنقر على تقديم بياخدك على الشركة رابط الفرصة على الشركة بخليك ترجع تعبي السيرة الذاتية كلها من أول وجديد. مو كل المواقع بتعمل أبلود للسيرة الذاتية وبتعمل لك قراءة، فبتضطر تعمل فيل لكل الحقول كأنك عم تعمل سيرة ذاتية من الأول. فتعتبر عملية شاقة وبدها صبر. النقطة الثانية كيف بحضر حالي لمقابلة العمل، وهنا يعني المهمة الأصعب بالنسبة للجميع. أول نقطة بتواجهك هي اللغة، تمام؟ فنحن رح نفترض أنك أنت عم تحسن لغتك أو لغتك جيدة. مقابلة العمل هون بتنقسم لجزئين، يعني لجزئين كعاتق عليك. أول جزء هي المهارات التقنية اللي أنت كاتبها أو المهارات اللي أنت كاتبها، بغض النظر ما بدي أنا خصخص هذا الجزء للعالم التقني فقط. انت كاتب مجموعة من السكيلز ومجموعة من المهارات والتقنيات المتعلمة او المشتغل عليها بسيرتك الذاتية، تمام؟ فبدك تجهز حالك لكل الاسئلة المتوقعة بخصوص هي المهارات اللي انت كاتبها. يعني انت مهندس مدني وكاتب انك تشتغل ببناء الجسور والارصفة او هندسة طيران وعندك خبرة بالمطار وكذا، بانشاء مطارات او مدرجات. anyway شو ما كنت عم تحكي انت بدك تروح تشوف شو هن الأسئلة يلي بتنسأل بالمقابلات بخصوص هذا المجال. يعني خلينا نقول الأسئلة اللي بتخص الشيء اللي كاتبه بسيرتك الذاتية. على سبيل المثال هلا بعطي
يعني مثال خاص فينا نحن كتقنيين كسوفت وير انجينير. بدي انا كاتب مثلا اني بشتغل بالجافا، بروح بشوف شو هي الاسئله المتعلقه بالجافا، كاتب او او بي، بروح بشوف شو الاسئله، بجهز الاسئله والاجوبه وبعمل تنقيح للجواب. ممكن تكون الاجوبه بنجاب من النت فيها كثير رغي، فبختصر وبكتب. فانا على سبيل المثال عندي مجموعه جدا ضخمه من اسئله المقابلات يلي بتخص كل سكيلز كاتبها على سيرتي الذاتيه او على حسابي اللينكد ان، وبحفظ وبسمع كل يوم كنت هي الاسئله بحيث انا ان سالت فيها اعرف جاوب عنها. الشق الثاني اللي هو بخص المقابلات اللي ممكن تكون يا اول مقابله بتعملها انت مع الاتش ار او الريكروتر، بتكون يا مكالمه هاتفيه يا مكالمه اونلاين على الزوم او على الجوجل ميت او على اي منصه بتتيح المكالمات الصوتيه او الصوت والصوره. ممكن تكون المقابله الاولى هي مقابله عباره عن خبرتك، سكنك، عفوا ما بيسأل عن السكن، خبرتك، مهاراتك، وين مشتغل، شو شغلك الحالي، تاركه مو تاركه، ليش بدك تتركه، ليش بدك تتوظف عنا. ممكن ينسأل هذا السؤال، ممكن ما ينسأل. شو راتبك الحالي، وشو الراتب المتوقع، وشو الفترة الزمنية اللي بدك اياها لتنضم لنا، وشو هو المجموعة من المواعيد اللي فيك تعطينا اياها انت لحتى نعمل معك مقابلة تانية. تمام؟ هي مقابلة ممكن تصير يا هاتفية يا ممكن تصير من خلال ايميل وجدول الى مقابلة. هلا فتنا على مقابلة تقنية ومرقنا منها. في شركات بتعتمد على تعمل مقابلة تقنية فيس تو فيس او اونلاين. في إلى نوعين، يا اسئلة واجوبة بيختبرك، بيكون في شخص خبير عم يعمل لك مقابلة، يا بيعملوا لك اختبار، بيعملوا لك يعني بيعطوك اختبار يا اوفلاين يا اونلاين. شو يعني الاوفلاين؟ بيجيك ملف بي دي اف او يعني اختبار مكتوب مجهز مسبقا ومعك يومين او فترة زمنية معينة لتعمله. النوع الثاني الاونلاين، بيعطوك رابط وبتفوت عليه، رابط مقابلة يا على منصة خاصة يا على المنصات المشهورة اللي حكينا عليها، زوم، جوجل ميت، وبيخلوك تعمل الاختبار قدامهم يعني اونلاين. يعني بيكون ما في معايير او ما بدهم يعملوا سبسكرايب على منصة لتعمل لك تراكينج او تعقب او مونيتورينج. فبفوت الموظف التقني اللي عم يعمل معك مقابلة ما يناقشك بالحل وانت موجود، ليش عملت هيك، ليش عملت هيك. بيكون فاتح لك منصة من المنصات، يعني اتليست فتح لك ملف وورد اونلاين وبيقول لك اكتب لي الكود واشرح لي كيف عم تفكر. في كثير منصات بتدعم الاختبارات الاونلاين. فنحن هذا جزء تقني راح يكون، فبدك تستعد للجهتين. النوع الثاني من المقابلات اللي هو ممكن يكون بعد المقابلة التقنية هي المقابلات خلينا نقول الأسئلة اللي ما لها علاقة بالمجال اللي انت المقدم عليه. يعني احكي لي عن حالك، ممكن تتعرض له هذا السؤال يا بالمقابلة الأولى يا بالمقابلة الثانية. ليش انت مثلا جيت على دبي. ممكن توقع اي سؤال اجتماعي تنسأله يا من ليدر يا من مديرك، المديرك المستقبل انت ممكن تقدم عليه. فبتنسأل اسئله، ممكن تنسأل اسئله مثلا شو اهم الانجازات اللي انت عملها بحياتك على صعيدك المهني او على صعيدك الحياتي. شو اصعب التحديات ممكن تواجهها ببدايه عملك بشركه. شو نقاط القوة عندك، شو نقاط الضعف الموجودة عندك. إذا تعرضت للمشكلة الفلانية بيطرح لك سيناريو معين كيف ممكن تواجهها. إذا تعارض رأيك مع رأي شخص أعلى منك، كيف ممكن تحل هذا الموضوع. إذا تعارض رأيك مع رأي شخص من مستواك موجود بالشركة بنفس المستوى أنت وياه، كيف ممكن تحاول تلاقي حل. ممكن ينطرح مجموعة ضخمة من الأسئلة كون أنت مستعد لها. كمان إذا حبيتوا فينا نخصص فيديو مستقل لشو هي الأكثر الأسئلة شيوعا بمقابلات العمل، وانت ممكن يعني انا فيني احضر لكم الى اجابات متفق عليها من قبل يعني العالم الخبراء. فينا نحضر فيديو لمقابلات العمل بخصوص هاي الاسئله فقط وليس الاسئله التقنيه، ونعمل بحث عن الاجابات المتفق عليها ونشارككم اياها بفيديو مستقل، لانه يعني عدد الاسئله ممكن ينسال عدد جدا ضخم. في شركات بتلتزم فيه وفي شركات ما بتلتزم فيه، ولكن اعرف انه راح تتعرض لهي الاسئله يا بالمقابله الاولى اذا كان مباشره الاتش ار عم يعمل معك مقابله ممكن يسالك اياها. تعتبر في شركات تعتبر مقابله الاتش ار هي مقابله ليست لجمع المعلومات وانما مقابله للفلتره،
يسألك أسئلة بيكون متفق عليها بعملية التوظيف من المدير، وتساعد على الفلتر من البداية. ليس من الضرورة أنت المقابلة الأولى مباشرة تمرق على المقابلة الثانية. في عالم بتفلتر على الراتب، في عالم بتفلتر انه الخبرة ما ناسبتني، الفترة الزمنية بدك تنضم فيها إلنا ما سريعة طويلة نتيجة انه عندك التزام بشركة سابقة. ولكن جهز حالك لهي الأسئلة. نقطة الراتب بدي ننوه عليها بنهاية الجزء الثالث. نقطة الراتب في عالم بتقلك تجنب سؤال الراتب، لا، قول راتب اللي انت بيناسبك بعد دراستك للسوق وبما يتناسب مع خبرتك الشخصية والسوق المتطلبات اللي انت شفتها انه بتناسبك، واعطيه راتبك وقول معلومة انه هو قابل للتفاوض. يعني لا تقول انه انا هذا الراتب بدي اياه وما راح انزل عنه. خلي العملية تتم بسرعة. انت بالبداية بتقول لا وخليني وبكل ومدري شو، اعراف بعد اول 3 جمع من التقديم راح يصير عندك كمية جدا كبيرة من العروض ورسائل واتساب. فساعد حالك انك تفلتر حالك بالنسبة لموظفين الاتش ار، وخلي عندك عامل يساعد على عملية الفلترة اللي هو الراتب. يعني ليش لا تعمل اختبار تقني او مقابلة تقنية واخر شيء تصطدم انت والشركة بالراتب؟ ممكن بالبداية انت تلاقيها حلوة وخليني اعملها وجربها. ليش؟ من باب مثلا انه يعني بدك تعمل مقابلات، كل ما عملت مقابلات اكيد راح تزيد خبرتك، ولكن لاحقا راح تكتشف انه لازم تفلتر مباشرة. اعطيني الراتب واعطيني الفترة الزمنية اللي لازم انضم فيها لكم مباشرة. انت راح تصير تسأل عن هذا الموضوع مشان توفر على حالك وقت. نتيجة يعني ان شاء الله الكل يعمل مقابلات عمل بكميات كتير كبيرة، بس عن جد راح يصير في مقابلات عمل، وهلا راح احكي لكم عليها بالجزء الاخير اللي هي راح احكي فيها عن تجربتي الشخصية. خليك واضح بموضوع الراتب، قول انه قابل للتفاوض، وبقى انت خمن حسب الشهر اللي ممكن انت تكون فيه من فيستك. ممكن تكون مضطر تشتغل بهذا الراتب نتيجة انه مادياتك صارت قليلة وصرت محصور بفترة زمنية وما بدك تفوت بسيناريو تجديد فيزا. هلا بدنا نحكي على الجزء الاخير اللي هو تجربتي الشخصية في العثور على عمل في الامارات، دبي خصيصا. اجيت انا على دبي ب2010 ونزلت مباشرة بامارة دبي، قعدت عند رفيقي لفترة 10 ايام، وب1/11 انا انتقلت على غرفة بارتيشن بماستر، يعني اخذتها صوب مول الامارات. قعدت هنيك لحالي، يعني ما كان عندي شريك غرفة. مول الامارات هي منطقة حيوية ففيها محطة مترو، كنت انا بعيد عن محطة المترو اقل من دقيقة. هنيك قسمت خطتي ل3 شهور، الشهر الاول وشهر ثاني وشهر ثالث، كل شهر مترافق بليستا من الشركات اللي بدي اقدم عليها اللي مجهزها انا من سوريا. باول 10 ايام انا ما كنت عم اقدم على فرص عمل، وانما فقط يعني عم ارتاح، عم ادلج بالجو، عم ظبط اموري وعم اتعرف على البيئه وعم اتعرف على العالم وشوف رفقاتي اللي ماني شايفهم. تمام. فخليه اول فتره جمعه يعني مثل نقاها، طالعين من حرب نحن من سوريا، فخليها ريفرش للحياه، نمط الحياه تبعنا نحن كشباب. للأمانة بالخلال 10 أيام الأولى كانت مايكروسوفت مبلشة بعملية توظيف جديدة بدبي. فحكاني بروجكت مانجر من مايكروسوفت من لندن، وقال لي إنه نحن عنا بروسيس جديدة بدبي والسي في تبعك طابق المعايير اللي عنا. للأمانة أنا ما كنت مخطط أقدم على مايكروسوفت، يعني تعتبر هي أحد الأهداف المستقبلية، ولكن طالما يعني اجاني الفرصة من عندهم فاكيد يعني ما بقول لا. ومرقت من اول مقابله ومرقت من الثانيه، وبالثالثه يعني ما مرقت لانه يعني كثير هاي ليفل وما انا من مستواي يعني، فللاسف يعني ما مشي الحال. ولكن كانت تجربه جيده جدا معهم. انا بس عدلت على لينكد ان اللوكيشن تبعي ورقم الموبايل، وعلى الريزمي فقط الادرس تبعي ورقم الموبايل. خلاف ذلك انا ما عدلت ولا طورت لاني كنت مجهز بسوريا الخطة تبعيتي وليستة الشركات اللي بدي أقدم عليها. النقطة اللي لازم دقق عليها ممكن فاتتنا بالجزء الثالث، هو سيرتك الذاتية لازم تكون ضمن تايتل واحد. يعني أنا سوفت وير ديفلوبر يعني سوفت وير ديفلوبر، انا باك اند ديفلوبر يعني باك اند ديفلوبر، يعني بحط كل الورك اكسبيرينس والسكيلز تبعي متعلقه بمجال واحد بكارير واحد. انا عندي 5 سير ذاتيه، كل سيره ذاتيه مفصوله عن السيره الذاتيه الثانيه.
الورك اكسبيرينس مختلفه، سكيلز مختلفه، education اكيد مشتركه، البروجكت مختلفه، الاووردز مختلفه. فلذلك سيرتك الذاتيه لازم تكون مثل ما حكينا صفحه واحده وضمن اختصاص واحد. لا تحط لي انك انت مشتغل فرونت اند وباك اند، يا حط فول ستاك يا اقول انك فرونت اند وباك اند. انا اعذروني اني عم ركز بس على هذه القصص اللي بتخص سوفت وير انجينير او السوفت وير ديفلوبر، ولكن عم اعطي نصيحه من تجربتي يعني، فما فيني اعطي نصيحه لمهندسين شبكات مثلا غير بما يخص الامور العامه اللي هي سكن، اتصالات، مهارات عمل، مقابلات عمل. فسامحونا على هذه النقطه. بالنسبة للسير الذاتية، هي نقطة كنا لازم ننوه عليها ولكن فاتتنا. السيرة الذاتية تكون متخصصة قدر المستطاع. هلا بلشنا بواحد 11 بحث عن عمل. انا بواحد 11 بلشت بحث عن عمل للاماني. بلشت بالبلان اي وبلشت اقدم على شركات. عملت خلال 30 يوم الي 16 مقابلة عمل ورفضت 8 اخرين. 8 اخرين نتيجة انه بالمقابلة الاولى الثانية للاسف بالثالثة حتى عرفت الراتب، فصرت اسأل عن الراتب من المقابلة الاولى اذا كانت عبر الانترنت او مقابلة بالاون سايت. كثير كنت اعتذر عن مقابلات اون سايت نتيجة توفير الوقت، يكون عندي مقابلة اونلاين ومقابلة اون سايت. الاون سايت يعني بمقر الشركة، فللامانة كنت كنسل الاون سايت. فعملنا 16 مقابلة اونلاين بالشهر الاول، والثمانية رفضتهم انا. يعني عروض كانت من عروض مختلفة عن ال 16 مقابلة، انا بس عم نوه على الارقام. 16 مقابلة عمل و8 مقابلات مفصولة. رفضت اوفرات، يعني بالشهر الاول اجاني 8 اوفرات رفضتها نتيجة انه ما انا بالبلان تبعيتي. ممكن عالم تلومني اللي انه خلاص اجاك فرصة عمل زبط امورك. انا شخص عندي خطة وعندي هدف ملتزم فيه. يعني في ثقة بالله انه رح اخذ اللي بدي اياه لاني دارس صح ومشتغل صح. اكيد كان في اخطاء، ولكن عندي خطة وبدي التزم فيها. على قليلي نلتزم بالخطة اللي احنا عاملينها. فبهدول ال 16 مقابلة كان في شركات اعلى من مستواي، ولكن عملتها بس انا بحب دائما اطلع على متطلبات السوق اللي موجودة غير اللي بتكون موجودة على اللينكد ان او بالجوب ديسكريبشن. نتيجة ممكن موظفين الاتش ار يلصقوا الجوب ديسكريبشن من مكان، يعني من شركة لشركة، او يفوتوا على النت ياخذوها قوالب جاهزة. فالجوب ديسكريبشن الحقيقي بيكون هو بالمقابلة التقنية. هون بتعرف الدومين تبع الشركة وتوجهها. تمام. فللأمانة بحب اعمل مقابلات حتى وانا موظف بالشركة. دائما بعمل مقابلات عمل من باب اطلع على متطلبات السوق وارفع من سويتي سويتي المهنية بما يتناغم مع الترندات. اكيد ما بروح بتعلم كل شيء، ولكن بشوف المناسب إلي واللي بشوفه يعني راح يفيدني مستقبلا بتعلمه. فهون في شركات كانت اعلى من مستواي وقدمت عليها. في شركات رفضت من البداية، وفي شركات مرقت بالمقابلات كاملة، وبآخر مقابلة اتفاجئ مثلا بشروط كون انا غفلان عنها، ماني منتبه لانه بدك تطلع برا دبي، بدك تطلع برا الامارات، فهون ارفضها. يعني مثل الفرص العمل اللي جتني باجودا مشيت بالبروسيس كامله، ولكن مثلا فشلت بالمقابله الاخيره اللي هي كانت اعلى من مستواي. وكانت نقطة تانية اني انا بدي اطلع على برا الامارات، على تايلاند اذا ما خاب ظني. فالفكرة انه بالمقابلات تتفاجئ بكتير شغلات، فصرت انتبه على قصة الراتب. فصرت من المقابلة الاولى انا احكي بموضوع الراتب. هلا بال 16 مقابلة اللي كان بالشهر الاول لقينا فرصتين عمل، فرصة براتب عالي وفرصة براتب اقل من هذا الراتب ولكن بمجال مختلف اللي هي شركتي الحالية. في عالم بتفاضل على الراتب، يعني انا شو يعني فاضل؟ انه انا بختار هاد عن هاد نتيجة انه هاد راتبه اعلى. فانا ضحيت براتب كان اعلى من راتب الحالي نتيجة اني عملت شيفت كارير لخبرتي. انا خبرتي كلها بالاي كوميرس، فعملت شيفت كارير ورحت على الكريبتو كرنسي. يعني حطيت ايماني بهي الشركة وبهذا الدومين، وكان حسب ماني متابع يعني بصيحات التكنولوجيا انه هذا المجال يعتبر هو المستقبل، الكريبتو كرنسي والبلوكشين. فانا للامانه كنت صادق مع الاتش ار وشيرت له انه انا عندي اوفر اعلى من هذا الاوفر، بس بدي اعمل شيفت كارير انا للكريبتو كرنسي والبلوكشين. اخذت يعني فاضلت على الخبره
والدومين الجديد، ما فاضلت على الراتب واخترت هذا المجال. حاليا انا باك اند ديفلوبر بشركه زي بي جروب، عم نشتغل بالكريبتو كرنسي وبالاكسشينج للعملات الرقميه، وعندنا عملتنا الخاصه. الحمد لله مبسوط وما كنت ندمان على قراري. مقابلة العمل تبعيتي اللي كانت مرقت بالإجرائية كاملة، مقابلة هاتفية مع الاتش ار، بعدها مقابلة بالمكتب مع الاتش ار، مقابلة تقنية مع تيم ليدر وسوفت وير انجينير باك اند، بعدها مقابلة مع المدير. ما كان ابدا في خوف. المقابله دائما مع المدير بيكون له طابع خاص. مدير الحالة كتير كان اوبن مايند بالمقابله. حلو يكون المدير بيعرف نولج عن الشخص اللي عم يعمل معه مقابله، مهتم بالتفاصيل بلده اللي هو فيها. انا بعرف وضع الحرب بالبلد اللي انتم فيها، شفت قناتك على اليوتيوب، بلا بلا بلا، كذا قصة. حلو انه يبين انه هو متابع التفاصيل الموجودة، دعم معنوي بالمقابلة، اسئلة افتراضية كتير. حلو المدير يسلم عليك، مصافحة بالفوتي وبالطلعة. كتير كانت مقابلة بروفيشنال. يعني هاي كانت من احد المقابلات اللي كتير كانت بروفيشنال. اسلوب ادارة المقابلة، ما يطلع عليك المدير ابتسامي، بيراعي اي مشكله موجوده فيك. مثلا على سبيل المثال كان عندي مشكله اللغه، ما لكيت بالمقابل، ولكن اكيد راح يبين في ضعف باللغه، بيدعم بهذا الموضوع. كنت صريح وشاركته فيها، كمان كان صريح معي وقال لي انه نحن ما عندنا مشكله، بالنهايه بنتعاون مع بعض. يعني شاركني المعلومه اللي عندك، بشاركك المعلومه اللي عندي، وبنبني فاليو بالشركه. فهيك نوع من المقابلات كتير بيعززك معنويا، انك بتطلع مرتاح. يعني الثاني سبب من الاسباب، او واحد الاسباب اللي كانت بتخليني اختار هاي الشركة، هي طريقة ادارة، يعني طريقة ادارة المقابلة. كتير بترفع لك معنوياتك. انه وقت يلي راح يعني تجربوا بانفسكم وتشوفوا في كتير مقابلات، يعني بيكون الراتب منيح، وبتكون يعني البوزيشن تبعك كتير ملائم لمهاراتك، ولكن بتترك انت بسبب المقابله. خص تبعت الاداره، يعني مقابله الاداره كثير مزعجه. اذا كان اللي عم يعمل معك المقابله مستهتر، فوقي، غير محترم معك بالحديث، في قصص وسوالف يعني ما بتنحكى صراحه، راح تلامسوها وان شاء الله الكل يبعد عنها. اخر نصيحه بنصحها للجميع، اذا لك رزقه بالامارات او باي دوله تانية راح تاخذها. هون عمليه البحث عن عمل جدا صعبه ومرهقه، ومحتاجه للصبر، ومحتاجه عن جد لثقه بالله. خلي اتكالك على الله، لا تتكل على المعارف، لا تتكل على الواسطات. اكيد في واسطات ومعارف هون بدبي، ولكن خلي اتكالك على رب العالمين، لانه رزقتك راح تاخدها سواء كنت بدبي او كنت برا دبي. انا يعني معلومه اخيره، حصلت 4 عروض عمل وليست مقابلات بسوريا، ببنوك، ولكن ما مشت نتيجه انه تاخرت سفرتي شهر. وكان جاييني من الاتش ار انه نحن عنا الفتره الزمنيه هي جمعتين، وانا كان بدي حوالي 6 جمعة لحتى اطلع، لاني ما كنت محضر حالي للسفر. كنت عم محضر الخطة تبعيتي، وكان الوضع شوي صعب اني اسافر بهديك الايام. المقابلات اللي عملتها هوني بعد ما اجيت، يعني هيك نبذة قصيرة، عملت باتصالات، عملت بنون، عملت بإماراتس ايرلاين، عملت باجودا، عملت بمايكروسوفت. اجاني يعني عرض من امازون كمقابله وكاني فوت ببروسيس، ولكن كنت متوظف بشركتي الحاليه. في شركات كثير، يعني احترامي لكل الشركات، يعني ماني ذاكر اسمائهم كلهم موجودين بليست. عملت معهم المقابلات، ولكن ذكرت لكم اهم الشركات اللي عملت فيها. هدول الشركات مشيت باجرائيتها كامله، ولكن ما تيسرت اموري بالمقابلات الاخيره لانه كانوا اعلى مني خبره. بتمنى للجميع اللي جايين على الامارات يلاقوا شغل ويتحلوا بالصبر، ويلتزموا قدر المستطاع بالملاحظات اللي اعطيناها. واذا في اي سؤال واي معلومه او اي شيء حابب اعمله، بتمنى تتركوا لي اياهم بالتعليقات، وان شاء الله اذا الله قدرنا نعمل لكم فيديوهات بحيث تيسر لكم اموركم، سواء من انشاء بروفايلات على منصات البحث عن عمل، او انشاء سير ذاتيه، او مقابلات العمل، او اي شيء انتم بتختاروه. وان شاء الله يا رب. صح طولنا عليكم، ولكن
عملناه مثل ستوري وقسمناه لأجزاء. نكون فدناكم بهاي المعلومات، وانتظرونا في فيديو جديد، وسلامات.